السيدات والسادة الزملاء الأعزاء، السلام عليكم. الحلقة الخاصة اليوم هتكون في موضوع شوية بعيد عن موضوعاتنا السابقة الخاصة بالقضايا والخاصة بالموضوعات القانونية. عشان كده هتلاقوني النهاردة لابس كاجوال، بعيد عن الزي الرسمي الخاص بالمحاماة. ولكن احنا مش بعيد قوي، احنا بنتكلم في عنوان حلقة اليوم بنقول إن المحاماة ما بين السياسة والقانون. وضع المحاماة إيه ما بين السياسة والقانون؟ وقبل ما ندخل في هذا الموضوع بتفاصيله، خلونا الأول نقول إيه هي السياسة وإيه هو القانون. السياسة بمصطلح بسيط هو أن نتكلم لغة مفهومة تعبر عن رأي الأغلبية وتجمعهم تجاه ما نعتقد أنه صحيح. دي السياسة في مصطلح أو في تعريف بسيط. القانون زي ما أغلبيتكم من الزملاء المحامين يعلمون هو أن هناك مجموعة قواعد اجتماعية وضعها المشرع وألزم بها الناس لتنظيم العلاقات فيما بينهما، وأنزل الجزاء على من يخالف تلك القواعد بمسألة مبسطة جدا حتى تصل إلى جميع الناس. يبقى إذن هذا هو تعريف السياسة وهذا هو تعريف القانون. طب ليه إحنا بنتكلم اليوم في المحاماة ما بين السياسة والقانون؟ ايه هي مناسبة ان احنا بنتكلم في هذا الموضوع وليه بنتكلم فيه دلوقتي؟ ببساطة شديدة الإجابة على هذا السؤال تتمحور فيما هو حادث في الولايات المتحدة الأمريكية واقتحام بعض الناس لمبنى الكونجرس الأمريكي. طب ايه علاقته ده كمان؟ العلاقة وطيدة الصلة باللي احنا بنتكلم فيه. أنا شايف إن من وجهة نظري إن أكتر رئيس أعطى للولايات المتحدة الأمريكية مكتسبات، ولإسرائيل طبعا، وخفض نسبة البطالة إلى نسبة غير مسبوقة وجعل الاقتصاد في أحسن حالاته هو الرئيس التي ستنتهي ولايته بعد أيام دونالد ترامب. لأنه ليس سياسيا ولا علم له بالقانون، فقد ارتكب عمل وقح مسح وأنهى كل ما أنجزه خلال ال4 سنوات الماضية بهذا العمل، وهو التشجيع بعض أنصاره على اقتحام الكابيتون المبنى الكونجرس الأمريكي. لأنه يا سادة لا يعي ما هو مفهوم السياسة. أكثر من أضر العرب والمسلمين وأمريكا نفسها من قبله هو باراك أوباما، ولكنه ظهر بصورة المثقف الواعي الذي يحترم الديمقراطية وحقوق الإنسان. ليه؟ لأنه محامي. فالمحاماة هي أساس كل عمل يستطيع صاحبه أن يتنبأ بنتيجته. وإحنا نأخذ من أساتذة عملوا تغيير كامل في التاريخ الذي نعيشه، كانوا يمارسون مهنة المحاماة بداية من سعد زغلول ومصطفى كامل ومصطفى النحاس وعلى الوجه الدولي غاندي ونيلسون مانديلا وانتهاء بباراك أوباما. لأن ترامب لا يعلم ما هي السياسة ولا يفقه ما هو القانون، وصل به الحالة إلى عزله كأول رئيس في تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية مرتين
لأنه فقط يهتم بالاقتصاد ويهتم بالأموال، ولكن خيبته السياسية نسفت كل ما قام به من إنجازات. وهنا أنا بستغرب من أن كنت سمعت من فترة رئيس دولة عربية كبيرة يتحدث ويقول أنا لست سياسيا، وهذه طمة الكبرى. هو يقول أنا لست سياسيا ويعتقد أن ذلك من وجه التباهي بأنه ليس سياسيا، وأنه رجل يعني يتكلم كلمة واحدة ولو خط واضح ومفهوم. هذه ليست صفة إيجابية بأي حال من الأحوال. فمن ليس سياسيا لا يستطيع أن يدير حتى مكتبه إذا كان محاميا، ولا يستطيع أن يدير حتى شركته إذا كان رجل اقتصاد. فالسياسة هي أساس عمل القادة مع الشعوب، ولكن أن يعلم أيضا أن هناك قواعد قانونية حازمة خلفيته بها يجب أن يكون على اطلاع كامل. فالهدف الذي يسعى إليه كل من يعمل بالعمل العام أن يكون هناك جناحين مرتبطين بهذا العمل، إذا سقط أحدهما لا يستطيع إلى التحليق في عالم السياسة. وهم الجناحين دول القانون والسياسة. ليه احنا بنتكلم في الموضوع دوت في الوقت الحالي؟ بنتكلم في الموضوع دوت علشان ننبه الناس في مختلف الأقطار العربية بأن خطأ واحد قد ارتكبه شخص دون أن يعي نتائجه من الممكن أن تؤدي به إلى نهاية محتومة تقضي على كل ما قدمه من إنجازات ومن أعمال لهذا البلد. ودي مسألة إحنا مش عاوزين نعدي موضوع ترامب وما حدث له كأنها أخبار تأتي إلينا ونعلم بها ونتوقف عند ذلك. بالعكس، إحنا لازم نحللها ونأخذ منها العبرة والحكمة في أن لا نولي شؤوننا لأشخاص قد ارتكبون أخطاء تقضي على هذا الشعب وعلى مستقبله لأيام وسنوات قادمة طويلة. حتى في الإعلام لابد أن يتولى شؤون الإعلام من هم أعلم بحالة الناس وانعكاس ذلك على حالتهم، ولا يمكن أن يكون مسار أحاديثهم دائما في موضوعات لا تهم الناس بل تزعجهم. وأنا في الحقيقة في غاية الاستغراب من أن يتناول الإعلام يعني أحاديث وتصريحات لممثلة لا تصلح بأي حال من الأحوال أن تكون حتى كومبارس في أي مكان، لأنها بالفعل قد أساءت إلى كل مسيلتها وعبرت أسوأ تعبير عن المجتمع الذي تعيشه. وأنا مش عاوز أجيب اسمها لأنها في الحقيقة لا تستاهل إن الواحد يجيب اسمها، ولكن ده أيضا سببه الأساسي هو جهل الإعلام، وأن الإعلام حينما يضخم في مثل هؤلاء الأشخاص إنما هو بجهله يحاول أن يصدر صورة للناس غير حقيقية عن وضع هذا المجتمع. فلا بد نحن هنا ندق ناقوس خطر. لا بد أن يعي كل مسؤول أن عليه أن يجتهد في اختيار من يمثله، ليس ذلك فحسب، ولكن أن يعلم أن هذا الاجتهاد
سوف يكون له واقع أليم وخطير على شأن كل المجتمعات التي نعيش فيها. مش هطول عليكم، احنا كنا خدنا عهد ان تكون فيديوهاتنا وحلقاتنا يعني في وقت قصير، لان الناس تعبانة ولا يخلي مكان دلوقتي من وجود أزمة نفسية وأزمة اجتماعية من جراء هذا الوباء اللعين. إذا كل بيت ما فيهوش حالة وفاة ففي حالة إصابة. ربنا ينجينا جميعا وينجيكم، ونعيش دايما في سلام وأمان، ونهتم بأهلنا وبعيلتنا ونحتضنهم دايما حتى لا يأتي اليوم إن يكون فيه ضاع الوقت. شكرا جزيلا وتصبحوا على خير، وأتمنى لكم أياما قادمة سعيدة، ونلتقي في حلقات وموضوعات أخرى بإذن الله. مع السلامة.